من الفضائية الإريترية نحييكم ونقدم لكم نشرة مفصلة للأخبار نبدأها بأبرز العناوين. 12 إصابة كورونا اليوم في البلاد. بناء مدارس في هابورو. جهود لتحويل سيول الهضبة للمزارع في إمبيرامي. كوريا الشمالية تنسف مكتب الاتصال مع جارتها الجنوبية. مقتل 3 جنود هنود في اشتباك على الحدود الصينية. ترامب يعلن خفض عدد القوات الأمريكية في ألمانيا. أهلا بكم. أثبتت الفحوصات المخبرية التي أجرت اليوم أيضا للمواطنين المعزولين القادمين من السودان في بلدة أديبر الحدودية إصابة 11 شخصا بفيروس كورونا، كما وجدت إصابة فيروس كورونا لشخص عائد من إثيوبيا إلى أسمرة. تجدر الإشارة إلى أنه ورغم منع حركة الناس من دولة إلى أخرى بصفة عامة على مستوى منطقتنا، إلا أن تدفق المواطنين العائدين إلى البلاد برا وبحرا لم يتوقف من دول الجوار، حيث بلغ عدد المواطنين العائدين 7765، وباستثناء الذين أكملوا فترة العزل وتم تسريحهم إلى منازلهم، لا يزال 3406 معزولين في 47 مركزا حجريا صحيا. وقد بلغت حالات الإصابة بفيروس كورونا في إريتريا حتى الآن 121 حالة، منهم 39 تم تسريحهم إلى منازلهم بعد تلقيهم الرعاية الطبية، فيما يوجد 82 في المستشفى. وزارة الصحة 16 من يونيو لعام 2020. ستساهم المدارس المشيدة في مختلف ضواحي مديرية هابورو لحل المصاعب التي كانت وتقديم خدمات فاعلة. وقد اكتمل بناء المدارس المشيدة بتعاون إدارة إقليم عنسبة وشركائها في ضواحي فلفلي وهابورو سعداء ومزرات وآف عيون، وبلغت إنشاءات روضة أطفال قرى عمل 90%. كما تم تجهيز مدارس تضم 8 فصول دراسية في أسقاق بضاحية هابورو سعداء وفتك بضاحية فلفلي وقدحات بضاحية هابورو سليم، لتمكين الأطفال الذين فاتهم فرص التعليم للحاق بنظرائهم ضمن برنامج عريوت التعليمي. وأوضح مساعد المهندس في قسم البناء بإقليم عنسبة السيد رفائيل الداويت أن هذه المدارس المشيدة بتكلفة حوالي 8.3 مليون نقفة ستخفض ضيق وقلة الفصول الدراسية. وأوضح مدير مكتب وزارة التعليم في مديرية هابورو الأستاذ علي عبي، وكذلك مدير مدرسة إسماعيل السياري الأستاذ يعقوب إدريس، أن المدارس قد حلت حاليا النواقص، داعيا لاستمرار دعم المجتمع. يقوم المزارعون في ضاحية إمبيرامي بمديرية مصوع بجهود لتحويل سيول الهضبة إلى مزارعهم. وأوضح المزارعون أن الحواجز المائية انهارت السنة الماضية، وينشطون في فرق عمل لصيانتها عاجلا كي لا يتأثر إنتاجهم سلبا. وقد تم في العمل الذي بدأ في بداية شهر مايو أكثر من 500 متر من الحواجز المائية، ويجري العمل أيضا بدعم الآليات لمنع دخول السيول إلى القرية. وذكر المزارعون القيام سنويا بأنشطة حماية التربة وحفظ المياه لإصلاح انجراف التربة، مشيدين بدعم إدارة إقليم شمال البحر الأحمر. وتمتلك ضاحية إمبيرامي مساحة حوالي 7000 هكتار من الأراضي الزراعية التي تزرع بأمطار الهضبة والبحر. يستمر دعم المحتاجين ماليا وعينيا في مختلف الأقاليم. وقد قدمت الكنيسة الكاثوليكية في مدينة كرن 245 كنتال ذرة و1340 كيلو عدس و375 لتر زيت طعام وزع للمحتاجين في 7 مناطق في المدينة. كما تم توزيع مبلغ 14500 نقفة ل 29 أسرة في وارب ومديرية عتيكليزان. في غضون ذلك أعفى المواطن في الساهية سلومون المقيم في ألمانيا إيجار شهرين في مدينة كرن، والسيد جمال الدين الطيب المقيم في أمريكا لشهرين في كرن، والسيد تخلى مريم عقبازجي من أمريكا ل3 أشهر.
وفي شعب بإقليم شمال البحر الأحمر استخرج عمال المؤسسات الحكومية والمزارعون 122,800 نقفة وزعت على 203 أسرة. وعفى السيد خستاس قدوم إيجار شهرين في مصوع، والسيد يوهنس هايلي إيجار شهرين، والسيد صالح عمر إيجار 3 أشهر في قنداع، والسيد جابر عثمان إيجار شهرين في فورو. وقدم سكان لقوعان سبا ربع كنتال ذرة و1000 نقفة لكل من 196 أسرة، إضافة إلى 500 نقفة لكل من 202 أسرة. كما قدم سكان ليبان 34 كنتال ذرة ومكتب إدارة إيدن 1200 نقفة ومواد نظافة، وأسرة يوهنس تولي في عد ديوار حساب 37,500 نقفة، وضواحي دك شحاي ودبر عد هنس وديدا وغران خردو وحبلة وليبان وملزناي ومقركة حوالي 94,000 وحوالي 68 كنتال ذرة ومواد نظافة. وعفى السيد تسفاي زري والسيد يعقوب قدي إيجار شهرين و4 أشهر في دك شحاي. من جهة أخرى أقيم يوم 11 من يونيو سوق مفتوح للمواشي والبضائع في منطقة فتاش بضاحية حمبرتي في انتهاك للتعليمات الصادرة لمكافحة وباء كورونا، ويجب على الجهات المعنية وضع حد لهذا السوق الذي يقام كل يوم الخميس كي لا يتسبب في انتشار وباء فيروس كورونا. واصل الإريتريون المقيمون في السودان تبرعات لتنمية صندوق التصدي لوباء فيروس كورونا، وتبرعوا ب5,100 جنيه. وعفى المستأجرون من مدفوعات الإيجارات. وأفادت السفارة الإريترية أن شركة نيبال ترانسبورت تبرعت ب5,000 دولار، وشركة سيني ترانسبورت ب100,000 جنيه. إلى ذلك أعفى عدد من المواطنين المقيمين في السودان مدفوعات إيجارات البيوت في بارونتو وأسمرة وتسني لشهر وشهرين. كما قدم الإريتريون في العاصمة السودانية الخرطوم الدعم المالي والعيني عبر إقامة اللجان الشعبية للمحتاجين في البلاد والمعاقين والمسنين. وتبرع الإريتريون في السودان حتى الآن بأكثر من 5 مليون جنيه و11,450 دولار لصندوق مكافحة كورونا. من جهة أخرى فالإريتريون المقيمون في أمريكا وبريطانيا ولبنان وألمانيا وإيطاليا إيجار من شهر ل4 أشهر. الأنباء على الصعيد العالمي بعد فاصل قصير. ذكرت وكالة إنهاب الكورية الجنوبية للأنباء نقلا عن مصدر عسكري كوري جنوبي أن كوريا الشمالية نسفت فيما يبدو مكتب اتصال بين البلدين يقع في مدينة كيسوانغ بالشمال. وكانت كوريا الشمالية وجهت عدة إنذارات للجنوب في الأيام الأخيرة، وهددت بتدمير مكتب الاتصال الذي أنشئ عام 2018. وذكرت وسائل إعلام حكومية أن جيش كوريا الشمالية على استعداد لاتخاذ إجراء إذا مضت الجماعات المنشقة قدما في حملتها لإرسال منشورات دعائية إلى كوريا الشمالية. وقالت هيئة الأركان العامة للجيش الشعبي الكوري الشمالي أنها تدرس خطة عمل لإعادة دخول المناطق التي أخيلت من السلاح بموجب اتفاق بين الكوريتين وتحويل الخط الأمامي إلى حصن. وتصاعدت حدة التوتر مع تهديد بيونغ يانغ بقطع العلاقات بين الكوريتين واتخاذ إجراءات انتقامية بسبب المنشورات التي تحمل رسائل تنتقد الزعيم الكوري الشمالي كيم جونغ أون. قتل 3 جنود هنود في اشتباك على الحدود الصينية حسب ما أعلن الجيش الهندي عقب أسابيع من تفاقم التوتر ونشر تعزيزات بآلاف الجنود من الجانبين. وكثيرا ما تقع مواجهات بين الدولتين النوويتين بشأن حدودهم البالغة 3,500 كيلومتر، والتي لم يتم ترسيمها بشكل صحيح، لكن دون أن ينجم ذلك عن سقوط قتلى في عقود. واتهمت بكين الهند بتجاوز الحدود المتنازع عليها واستفزاز ومهاجمة عناصر صينية، مما أدى إلى مواجهة جسدية خطيرة بين قوات الحدود على الجانبين. قال الرئيس الأمريكي دونالد ترامب أمس الاثنين أنه قرر خفض عدد القوات الأمريكية في ألمانيا بمقدار النصف، مؤكدا بذلك معلومات نشرتها صحيفة وول ستريت جورنال قبل أيام وأثارت قلق في الأوساط السياسية الألمانية.
وبرر ترامب خطته بكون برلين قد تخلفت عن سداد مساهماتها في حلف شمال الأطلسي، وأنها تتعامل بشكل سيء مع الولايات المتحدة في المجال التجاري على حد قوله. وسبق لترامب أن وجه اتهامات بشكل متواصل لأعضاء حلف شمال الأطلسي الأوروبيين، معتبرا أنهم يتكلون على الولايات المتحدة من خلال عدم وفائهم بالتزاماتهم بالإنفاق ما لا يقل عن 2% من نتائجهم المحلي الإجمالي على موزونات الدفاع. وأعرب ترامب عن استيائه من استفادة برلين ماليا من القوات الأمريكية المتمركزة في ألمانيا. وبحسب وزارة الدفاع الأمريكية البنتاغون، ينتشر في ألمانيا بشكل دائم ما بين 34 و 35 ألف عسكري، عدد يمكن أن يصل في بعض الأحيان إلى 50 ألفا بسبب عمليات التناوب. بدأت شركة إيزي جيت للرحلات الجوية منخفضة التكلفة بإعادة تسيير أول رحلة لها منذ توقفها يوم 30 من مارس الماضي بسبب إغلاق المطارات الذي فرض للحد من انتشار فيروس كورونا المستجد. وبدأت الشركة البريطانية برحلة من مطار غوتيك في العاصمة لندن إلى مدينة غلاسكو الاسكتلندية، وألزمت الشركة المسافرين بارتداء الأقنعة الواقية من عدوى الفيروس بينما طمأنتهم لسلامة السفر خلال الوقت الراهن. وستستمر الشركة في تسيير الحد الأدنى من رحلاتها داخل بريطانيا وإلى فرنسا وسويسرا والبرتغال. وتعرض نشاط الشركة لمتاعب إثر إعلان السلطات البريطانية عن ضرورة خضوع جميع القادمين إلى بريطانيا لعزل مدته 14 يوما. وصلنا إلى ختام النشرة التي قدمناها لكم من الفضائية الإريترية، وإلى اللقاء.